عطيني مسائل ديالي والله يعاوننا والله يعاونك. هذا تبارك هو الله عليك، تبارك الله عليك السي اشرف، شكرا جزيلا. فلاح مصري، الله يحفظك خويا. شكرا جزيلا. Alors غناخذوا الاخ من بريطانيا، مرحبا خويا، الاخ اللي في بريطانيا، الاخ الجزائري غانولادور، غانولادورا ولا غانولادور، سي غانولادور، الاخ البريطاني. رضوان، ça va؟ وعليكم خويا. السلام، الله يحفظك اخويا. الحمد لله، ربي يهنيك. رضوان، قبل كنت تقول طابور وكذا، حنا ما نعرفوش الطابور، ما شدوش الطابور يا خويا على الغاز. لا، حنا اللي الحمد لله عندنا لا، خويا، الغاز، ماشي عندنا كلش في بلادنا خويا. خويا حنا الدولة حنا معليش حنا اللي قلت كنديروا الطابور. معليش حنا. تم قبل قلت ما تشدوا طابور على الغاز ولا سمعتك. لا، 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 normal. لا، لا، كنهضر على حنا بلادي. عندنا الغاز باطل خويا، حنا خويا. السكنة كيف كيف باطل. وما كندويش الحمد عليكم، ما لله، كندويش عليكم. ناكلوا ونشربوا. حنا خويا الله يرضي عليك، انا ما دويتش على الدولة الجزائر، بالعكس انا كنهضر على المغرب اللي حنا اللي عندنا خويا الطابور عادي. لا لا، حنا ما عندناش الطابور، هذاك الشيء شغلك عندكم ولا ما عندكمش الله يسهل عليكم. انا قلت لك نهضر على الجزائر، حنا ما عندناش الحمد لله، وانا jamais درت طابور ولا نشفى روحي درت طابور، الحمد لله يا ربي، ما نعرفوش كامل، jamais تلاقيت به. بالك انتوما. انا هضرت على الطابور هنا في ال live. يعطيك الصحة، معليش خلينا ب sujet هذا تاع الطابور دون. وهذاك مقبل والد هذاك كان يقول لك زعما على الوداد والرجاء وكذا، حنا علمناكم شجعوا يا خويا. قولوا دا تعرف التاريخ مليح، ادخل في جوجل كيما تقول نتايا واكتب اول virage في افريقيا شكون اللي دارو واش من نادي باش يعرف مليح كيما يقولوا بالون، فهمت خويا دور؟ انت قول لنا تما هما انت الواحد. نستافدوا معاك، قول لنا. وليد خليها صاحبي غير يكمل، الله يرحم الوالدين، ما غندخلوش في un débat، الله يحفظك. كنت تعرف دابا خويا ماشي شنو مشكل. ال virage خويا. الاول في افريقيا، وانا في افريقيا يا خو نعرف الاهلي برك تاع مصر، هذا ما نعرف لا الوداد لا الرجاء خويا. لا هذا دابا حيت علاش هذوك فراقي كيلعبوا كؤوس صحيح، العالم. هذوك فراقي كبار يا خو. شوف، هذوك فراقي كيلعبوا كاس العالم، صعيب ما يمكنش يتعرفوا. bien sûr، c'est كاس العالم normal. الأندية. كاش يتعرف. تقول انا بالماضي وما فهمتش انا كاين واش شي فرقه في بيكم. الجزائر لعبات كاس العالم للاندية؟ ما كاش، لا لا. واخا ماشي لا، لا. مشكل، فوت لي هادشي. الفرحة مبروك عليكم، الله يسهل عليكم. علي من اسم الفرحة ما فرحتش انا رضوان يا خويا. فرحتي؟ شنو اسم الفرحة؟ البارح. البارح لعبوا خير منكم وفرحوا مع جنوب افريقيا وبصحتهم، هذا هو البالون كما يقولوا. دابا انت ما فرحتيش البارح؟ لا لا normal، انا ديري علاش نفرح انا، الله يسهل. وحنا كنا بغينا نفرحوكم. لا لا، انا فرحت في 2019 و 2021 و 2014، انا منيش في روحي وانا نفرح الحمد لله. فرحتني l'équipe nationale، انت فرحت بعفسه برك، راك مكلاسي quatrième هذيك تاع coupe du monde، هذا ما كان. بصح على رضوان يا خو تحشموا تقولوا 76 دينا coupe d'Afrique، normal يا خو ديتها في دينا تحشم حنا كي كنقولوا خويا. بصح لعبت حنا مع تنقولوا 8 équipes رضوان، قول لهم باللي مع من لعبتو، ديتها مع الصومال وديتها مع الصومال، كانت الصومال كتلعب لعبه ديك الساعة ديك مع الكاس. ديتها ايه مع الصومال في 76. ايه. شكون كان اخو؟ واش أدخل على الصومال فين جات؟ ماشي في أدخل على افريقيا؟ بالك بلا على بالك تعرف. جاوبني، الصومال ما جاتش في افريقيا؟ بصح علاش تحشموا بها رضوان تاع 76؟ على ما تقولوش حنا كي نقول لك زوج نجمات عندنا، ال deuxième دينا في 2019. دابا المشكل فرحانين غنقول لك علاش. جوج فيها. غنقول لك علاش، غنقول لك واحد الحاجة. دابا ملي كتمشي للمنتخبات العالمية واش كتلقاهم هنا النجوم اللي دايرين ديالاش؟ عندهم. البرازيل، البرازيل. مصر البرازيل. عندها 7، دايرة مصر 7 نجوم. البرازيل النجوم هنا اللي دايرة ديالاش؟ ما شفتش البرازيل، والله ما على بالي. ما شفتش البرازيل. فرنسا داكشي اللي عندها ديالاش؟ والله ما على بالي. المانيا داكشي اللي عندها هنا كي ديالاش؟ كي تدي coupe تعلق نجومها باينة. غير ديالاش؟ واش ديال كاس اوروبا ولا كاس العالم؟ normalement كاس اوروبا تحسب كيف كيف. لا لا، هذوك المنتخبات الكبيرة كدير كاس العالم، حنا كنسينو تنعلقوا ديال كاس العالم مباشرة. ما تخدعش، مشات ال coupe هذه تاع 2022 خلاص، حتى يشوف بها حياتكم كاع normal عادي. الحمد لله. واخا حكينا قول لي على جمال بالماضي بالماضي. كيفاش، واش حاب تعرف على بالماضي؟ علاش في نظرك ما بغاش يسني العقد؟ علاش ما بغاش يسيني العقد؟ كيما يقولوا مازال ما تفاهموش برك، هذا ما كان. لا ولكن شوف البايرن ديال، شكرا خويا اوبلاك الله يحفظك، واش من البايرن زعما؟ الاتحاد الجزائري خرج ببيان، شكرا خويا، قال لك بانه staff technique كله سنا باستثناء جمال بلماضي مشى في حاله. انت ال manager تاعو رضوان، انت على بالك راك ال manager تاع بلماضي، انت قلت لهم باللي passeport وكذا، normalement على بالك، انت كنت معاهم في سيدي موسى ولا وين؟ لا لا، قريت داكشي اللي كاتبه الصحافة. بصح انت شفت، انت وين شفت هذه تاع باللي passeport بلماضي وكذا باللي فرنسي؟ الصحافة الفرنسية، كنت معاهم وين؟ RMC ولا ما هضروش؟ والعالم كله كتب عليها. لو ما شفناش رضوان، دير شوف يا خويا، بالك انا ما شفتهاش، ما جاتش عليا. تليفون واحد سمع ليا، كاين جوجل بلماضي سنا في رضوان كيما يقولوا، كيما تقولوا انتم هذه هضره خاوية كاش ما. شوف رضوان، نهضروا باش نهضروا ولا نهضروا كيما نقولوا باش نستفادوا، صح؟ واخا شوف ماشي مشكل. بلماضي سنا في غشت في اوت 2018، سنا 108,000 اورو او دولار، ياك؟ هذه على بالنا بها، على بالك. وقتاش تزادتو؟ حتى 2026 normalement العقد تاعو. لا، تزادتو في 2019. 19 كي دا la coupe. ردوها له 208. صح، زادوا له. 2018 الصحافة كلها كتبت بانه passeport ديالو كان خرج فرنسي، بس عادي، عادي جدا. mais normal، bien sûr. شغلو هذاك، ما تيهمنيش انا علاش ما بغاش يسني. انا ما شفتهاش يا خو، على بالي بلي وليد مستغانم وكذا، ما تدخليش في راسي، على بالي بلي ما كاش منها كيما الركراكي كيف. و 2025 حنا نجو ندوها رضوانه، نجو ونفكرك بلي نجو ندوها باذن الله. مرحبا. ان شاء الله. ما كاش مشكل. ونعطوها شنقريحه défilé بها كيما تاع 2021 تاع كاس العرب. مرحبا بكم اخويا، مرحبا بكم ان شاء الله حبيبي. ونفكرك كاع على بالي بلي ما تدوهاش 2025 في بلادكم وما تدوهاش خويا رضوان، ونفكرك باذن الله ونطلع معك في ال live ونفكرك ان شاء الله. مرحبا بك. جيو بزاف غانوا la d'or، جيو بزاف، جيو بزاف. مرحبا بكم. مرحبا سقسي بكم. السودان، سقسي المصريين يقولوا لك. لا غير مرحبا بك، مرحبا بك، بزاف والله. مرحبا خويا. غنا خويا، بحال اللي مشيتو لمصر والسودان باش مشيتو. مرحبا بهم بلادهم. شكرا خويا غنا، مرحبا، مرحبا بهم، يجيو خوتنا غادي نكرموهم. مرحبا بكم، بالعكس حنا خاوه خاوه. سي مالك مرحبا خويا. السلام عليكم. مرحبا بك اخويا. الله يسلمك رضوان. juste قبل ما نبدا الكلام تاعي، وفاق سطيف في 2015 لعب كأس العالم للأندية بعد ما فاز بكأس رابطة الأبطال في 2014. 2014. وفيما يخص النجوم، ما كانش قانون يحكم وضع النجوم ما كانش ما قال الاتحاد الافريقي ولا الاتحاد الاوروبي ولا تما واش ربحت ولا كاس العالم. مثلا مصر عندها 7 كؤوس افريقية وضع 7، الجزائر عندها 2 وضع 2، الكاميرون عندها 5 وضع 5. هذا هو برك. حاجة اخرى برك، وهذه اخيرة قبل ما نسي على خويا الرجاء، مثلا الرجاء البيضاوي ما كانش يعرف. ماشي موضوع هو الرجاء صاحبي. راني جاي، راني خلصت. الرجاء مثلا ما كانش يعرف كاس رابطه الابطال، خصيب راني خلصت فيه، راني خلصت يا راجل، يا راجل 5 ثواني، راني كون درك راني خلصت، كون درك راني خلصت. الرجاء البيضاوي نصلح لك معلومة باك، نصلح لك معلومة باك. الرجاء ما كانش يعرف كاس رابطه الابطال، الرجاء ما كانش يعرف كأس رابطة الأبطال الأوروبية الإفريقية قبل أن يأتي الشيخ رابح سعدان في 89 ويعطيه الكأس الإفريقية. المهم اخبارك خلاص، خلي خلص على الرجاء، خلص على الرجاء. الرجاء صالت يا راجل، انا ما عنديش مشكل مع الرجاء، يا ما عنديش موضوعي مش. اصبر باش نعطي، لان الناس ما يفهموش شنو قلت على الرجاء. اصبر نشرح لهم. اصبر. الرجاء في 89 خدات لقب، كان المدرب الشيخ رابح سعدان، رابح سعدان صالت وجالت. غير اسمع صاحبي ما تزربش. قبل منها الجيش الملكي في 86 دات ال Champions League، الرجاء صالت وجالت. وغير اسمع، ها قلت لك كاينه في افريقيا، وصلت النهائي كاس العالم، دات ال Champions League في رمضان من تونس، دات ال Champions League من برا، عندها 3 ديال ال Champions League، عندها الكاس الافريقية، عندها كاس العالم للاندية finaliste، عندها كاس الاتحاد الافريقي، عندها كاس السوبر الافريقي. الرجاء فريق كبير الشريف، والرجاء اليوم كيلعب. فيها لاعبين جزائريين، حنا خاوه. معليش ما قلنا والو. انا هذا بكل لا انكره، الرجاء فريق عنده القاب صح قبل ما يدير الالقاب هذو. ولكن بالماضي، حتى نجا حتى اسمع، حتى نجا لي دشن شكون هو الشيخ رابح سعدان. الرجاء، شوف، الرجاء كبير على كمال. يا واه انا فريق ماشي كرة قدم مش كبير عليا، لا مو كبير عليا. لا كان كبير عليك انت، هذا مش كبير عليا. لا لا، الرجاء كبير عليك. انا عييت والله ما هو كبير عليا، والله ما عندي. اسمع، او بولا او جلد من فوق، او جلد من فوق. اولا اولا او جلد من فوق. اولا الراجل الالقاب اللي عندها غتجمع الفرق ديال الجزائر كامله، فرق، صبر وليد، الفرق ديال الجزائر كاملة غتجمعهم مجتمعه ما غيجيبوش الربع ديال الالقاب ديال الرجاء. غتجمع الفرق ديال خاوتي سجلوها هذه باش غدوه نحطوا الفيديو. انا غدوه غتجمع الفرق الجزائر ديال ال première وال deuxième وال troisième ما غيجيبوش الربع ديال الالقاب ديال الوداد. ان شاء الله. الالقاب ديال، اصبر مالك، غير صبر، حيت انت اللي بغيت تجبد الرجاء غتجبد الالقاب ديال رضوان خلي الميكرو. première، اصبر وقطع ما زدت الميكرو تنسالي. غتجمع الفرق ديال، حتى اللي جبدتي الرجاء والوداد، غتجمع الفرق ديال première division، deuxième وال troisième وال quatrième والمنتخبات كاملة ما غتجيبش العشور ديال الالقاب ديال فريق الجمعية الرياضية للجيش الملكي. donc خليك من هادو ورجع معايا لشكون ترجع معايا دابا؟ لجمال بالماضي. دقيقة الساعه، دقيقه، خلينا من جمال بالماضي 2 دقائق. لا، جمال بالماضي. نسقسي عليك. لا، انا حبيت نسقسي عليك. لا، انا طلعت نسقسي عليك. شفتك البارح درت فيديو وتقول شتينا نعلقوا النجمة الثانية وقريب تبكي. طلعت نسقسي عليك، على بالي باللي انت شوية مريض، قلت بالك خونا كش ما صرالو. يا اخي ça va؟ على بالك جيت ندير لك اليوم فيديو، اليوم نطنز عليك شوية وبعد غرتني، j'ai hésité، قلت رضوان، قلت رضوان الحاله النفسية تاعو البارح ما تحملش فيديو طنيز، خلي نسقسي عليه. هو يقول ما عاودتها زوج خطرات وتقول ما خصناش، شتينا تمنينا نعلقوا النجمة الثانية كيما خوتنا، كيما الناس الاخرين. تقصد الجزائر بالطبع. لا. والله صح. لا لا، شوف، اقصد مصر، اقصد غانا. مصر عندها سبعه، مصر عندها سبعه، ما تقوليش لا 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 لا، مصر عندها سبعه، مصر عندها سبعه. انت قلت اثنين، ما قلتش سبعه، قلت اثنين. من حقي، مصر عندها سبعه. ولا ماشي من حقي نحلم؟ لا، من حقك تحلم انك تولي كي الجزائر، oui، انا معاك في هذه، من حقك تحلم تولي كي الجزائر، هذا حق المشروع. من حقك انت رضوان فروحي كمغربي، من حقك ان تحلم كالمواطن الجزائري تولي تصبح كيفو، oui، في هذه عندك حق. انا شفتك متاثر بزاف، لازمك، اسمع، لازمك تخدم. وعلى بالك هذا الشيء اللي وصلته الجزائر موش قليل، موش سهل، الناس ضحات. على بالك باللي رشيد مخلوفي هرب من فرنسا وضحى بكاس العالم 1958 باش يلعب مع فريق جبهة التحرير الوطني. تحط التطور تاع الكره ولا الشيء اللي الانجازات اللي حققتها هكاك يا راجلي مش بالساهل. المهم وخي ça va شويه؟ صحتك لاباس شويه؟ انت قلت جبنا الاموال.